بتسنه في السكاكين يشعط، والروح مفجوجة كما فج الأصباح. يتل قلبي تلة الجمس مع خط ويصيح قلبي صيحة السير يا صاح، مع رملة قدمه تخاريس وهبط شرار شكمانه، تقل ضو زداح عليه حمل بالشناكير يربط، ومهرب حمل هراوين وسلاح، خايف على عمره وحمله ومشتط، ونمسك رح الجمس واللي معه راح، ناظر وشاف الجمس مع يسره نطح، خفر السواحل عندهم سلطة كفاح، قالوا توزف مار ما طاح، غبط زحل وني وروح الجمس وانزاح باثنين، والثالث على الجمس يشحط، وصفر كيلو عطى الجمس وارتاح، خفر السواحل كلم وقدمه انقط، مراكز انصكت على كل الاجناح، الدرب قدمه يوم يصر تورط، ما عاد يمديها عن الدرب مصفاح، صكوا بها من كل صوب وتلخبط، واطلق عليها النار مع كل الاشباح، في بابها الايسر ضرب عرض وحبط صوب وطاح، وطاح نعمته طاح كل بش، وحط القيد في رجلها حط، ودوه للتحقيق واسلوب الايضاح، عقب العصا والفرش والسجن والبط دنوه بالترويج وزهاق الارواح، حكم عليه اعدام بالسيف الاسلط، صدر قرار الحكم في بيض الالواح، تقسيم ميم ودال ميم ودال بالامر يضبط، وفي سالة المسحب تولاه ذباح، قدمه شرط وواتف خلفه شرط، ووجده انواح ومثلها وجدي انواح، عليك يا وجدي يا ابو عنقنا، وتطول صبرت وكمل الصبر، وانباح لو مخلوق على الصبر يغبط، فلسان صبري جاب لي كل الارباح، نصيت من جنه على المشد المتن يمشط، رجحت ما شفته ولا ظالم لاح، داره بياح ويكشف الجمس يقط، ولا تفضح واكثر الناس فضاح، ما حولها من هو وضعي توسط، ومضري نفسه على كسب الامداح، ضاقت بالكوره كما خرت مخيط، واضوق من السبحة على سلك مسباح، ما ذقت حلو النوم والجفا ما غط سهران، ما والله تعنيت بمراح، عندي قرص السم منا بلا رقط، يا عظم يا انتقل مضرب رماح، اول سمحت من الهوى شط مع شط، واليوم مغرقني وانا قبل السباح. صح لسانك يا ابو فهد. كم له يا ابو فهد ذي القصيده؟ هذه لها 40 سنه. لا اله الا الله، صح لسانك والله. حمدانك. ما شاء الله ما شاء الله، تسلم والله شاعر الجزل ابو فهد.